نقدم كل الشكر والتقدير والامتنان للأخ نائب رئيس مجلس القيادة محافظ محافظة حضرموت رئيس اللجنة الأمنية الأستاذ سالم أحمد الخنبشي على تكريمه وعلى هذه اللفتة الكريمة النبيلة بتكريم أسر شهداء الحراك الجنوبي. ونعتبر أن هذا ليس إجراء بروتوكوليا، وإنما رسالة وطنية عميقة تحمل في مدلولها رسائل وطنية وإنسانية وأخلاقية نبيلة. إننا في الحراك الجنوبي نقدر هذه الخطوة ونثمنها ونعتبرها ليس تكريما لأفراد، وإنما إنصاف لتاريخ وطني عظيم قدم فيه أبناء حضرموت خير ما يملكون وهم فلذات أكبادهم. وفي هذا المقام أود أن أردد تلك الأبيات الشعرية للشاعر الفقيد الكبير أحمد الحسيني، أحمد عباد الحسيني، الذي قال: إذا لم أكن لبلاد الفدا ولم أتصدى لكيد العدا، إذا لم أكن أول الثائرين وأسبقهم في اقتحام الردى، دفاعا عن الحق في تربتي وفاء لمن مات واستشهدا، فلست جديرا بخيراتها ولست كما أدعي سيدا. الشكر والتقدير للأخوة في المملكة العربية السعودية، الشكر والتقدير للأخ محافظ محافظة حضرموت الأستاذ سالم أحمد الخنبشي لهذه اللفتة الإنسانية الكريمة. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، ورحم الله شهداءنا الأبرار وأسكنهم في جنات النعيم وجنات الفردوس الأعلى. نقدم شكر جزيل للمملكة العربية السعودية وكذلك سيادة المحافظ محافظة حضرموت الأستاذ سالم الخنبشي بمنح هذه المكرمة لأسر الشهداء الذين يعتبرون في فترة سابقة من ضمن الأسر التي لم يتم ذكرهم في هذا المجال. وتوجه شكر جزيلا لهذا المحافظ على هذه المكرمة وجزاه الله خير. نشكر قيادة المملكة وقيادة المحافظة بقيادة الأستاذ والأب سالم الخنبشي، طيب الله ذكره، لأنه الوحيد من ضمن المحافظين الأولين، الوحيد اللي ذكر الشهداء، والوحيد اللي جمع الشهداء، والوحيد اللي قدم لحن إكرامية للشهداء. أما سعينا مع المحافظين الأوائل ما لقينا شيء تلبية زي تلبية العم سالم. جزاه الله خير وجزاكم الله خير على هذا السعي ومشكورين.